نتمنى ان الحراك يكمل في التجنيد تاعو، ولكن في اطار الانتخابات، حتى نأس حنايا ونشاركوا في مجريات الانتخابات من البداية حتى الاعلان النتائج. كي يكون المواطن اللي رفض التزوير، اللي رفض ال système اللي فات، يكون حاضر عند الصندوق حتى اعلان النتائج، نظن الضامن الكبير هو تجنيد الشعب.